أبطال سنة أولى إعدادي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، زي ما بتتلخبط قصة محمد علي وأنا وعدتك إن أنا هبسطها لك، تعالى بس النهارده هنقولها بطريقة مختلفة. كل مرة متعود إن أنا باطلع أقول لك الدروس في أغاني، بس النهارده أقولها لك بشكل تاني وهنقولها كحدوتة. يلا بينا نسمع قصة محمد علي. تعالى نحكي تاني. محمد علي كان راجل يوناني التحق بالجيش العثماني، جه مع فرقة عسكرية عشان يخرج حملة فرنسية، وعمل له أهداف كمان. أهدافه كانت في السودان يوسع الحدود ويقضي على المماليك، دي أهداف سياسية، ويأمن الحدود ويجند السودانيين، تبقى أهداف عسكرية. استكشاف منابع النيل ودي أهداف جغرافية، واستثمار الموارد كانت أهداف اقتصادية. وتيجي بعد الأهداف شوية بعثات، أولهم حملة إسماعيل باشا يا ولاد، وصل لسيناء واكتشفوا أم درمان. أما الحملة التانية محمد علي على السودان، قالك ممنوع بيع إنسان، ووصل لمناجم الذهب في دنقولة كمان. الحملة التالتة رحلات سليم قبطان، راح يكتشف النيل الأبيض لكن ما كملش علشان جنادل وشلالات في وسط المية يا ولاد. وقول معايا، قول عادت رحلته للخرطوم. أما نهضة السودان ترجع لمحمد علي، نشر الأمن في السودان وطبق العدل كمان. عين ابنه حكمدار وده كان تابع للديوان. ويا ترى يطلع مين؟ إسماعيل باشا يا حلوين. مسك سلطات قوية عسكرية ومدنية، وركزوا معايا يا بنات. محمد علي قسم السودان ل7 مديريات، وعمل كمان تطورات عسكرية، أمن وحماية أهية من جنود مصريين وسودانيين والأتراك قليلين. أما النهضة العمرانية، قول معايا، قول بناكسلا والخرطوم. الخرطوم عاصمة السودان وكمان مقر حكمدار ومعسكر للجيش كمان، وفيها مباني حكومية، مسجدين ومستشفى وترسانة سفن نيلية. أما كسلا فيها تحصينات عسكرية. وما ننساش كمان أهم مدينة شرق السودان. إصلاحات القضائية. محمد علي راجل عثماني استخدم قانون عثماني، لكل مديرية يعين قاضي ورئيس قضاة كان صاحب الحكم النهائي. تعالى على التعليم، كتاتيب ومدارس وبعثات وطرق للسودانيين. أما الاقتصاد زراعة وصناعة وتجارة يا ولاد. في الزراعة مزارعين مصريين يدربوا السودانيين، ومشروعات ري حلوين، واهتم بالمحاصيل وحسن إنتاج حيواني لتصدير الماشية من تاني. أما الصناعة معادن أكيد، استثمار ذهب وحديد، وقول معايا، قول مصانع البارود في الخرطوم. أما التجارة أمن طرق تجارية، طور ملاحة نهرية، وبقت الخرطوم أهم محطة تجارية. لكن بريطانيا اتضايقت منه كتير وعملت المستحيل لإيقاف توسعات محمد علي يا ولاد، وعملت معاهدة لندن 1840. وبكده محمد علي اتخلى عن أراضي كتير. بعديها بسنة واحدة حصل الفرمان، فرمان من السلطان بالحكم الوراثي على مصر والسودان. وبكده نبقى خلصنا قصة محمد علي. استناني في الفيديو الجاي هقول لك قصة الخلفاء. باي باي.